مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في عدد جديد من حصة كواليس عام الباك. كما عودناكم معنا اليوم دوز انفيتي، معنا كل من بوجلال عابر. مرحبا بك عابر. الله يسلمك، ميرسي بوكو بور لانفيتاسيون. نقول للبوبليك الصحة فطوركم اي جيسبر راكم تشوفوا في عام الباك. ان شاء الله. معنا ثاني ليزا مالك. مرحبا بك ليزا. مرحبا بك انت ثاني، ميرسي بور لانفيتاسيون. نشكرك بزاف على الاستضافه ونقول بوبليك صحه فطوركم، صحه شريبتكم، وما تنساوش بلوك بلوك بلوك. ميرسي. عابر، نعم. كيفاش تجوزي نهارك في رمضان؟ نهاري في رمضان نهار طويل. الوغ راني نجوز في الباك تاعي، بارفوا نقرا دو 8h à midi، بارفوا دو 8h à 15h، بارفوا نقرا لابريميدي. اون فوا ندخل للدار ماما تكون جات من الخدمه، الوغ ميدك تكون بدات تطيب في الفطور، ولكن الحق انا نعاونها نطيب معها الفطور. تري بيان. ليزا، وانت كيفاش مع رمضان؟ بون انا سي توتالمون الكونترير، انا جو سوي با دو تو ماتينال، ما نرقدش كاع بكري، نجوز لي سواغي تاعي كاع وانا نشوف لي سيري لي فويتون. عام الباك نشوفها ونعاود نشوفها ونعاود نشوفها، نقعد نشوف غير في لي كومونتير. ومن بعد نوض تواهل 11 12. بعد فو سافوار كو انا نقرا في الطوالي، نعاون كيف الدار، ما نعرفش نطيب كاع. ثم نحط طابله باك ونجي رايحه هكا كل يوم. عامل باك ايتون عامل باك، نكمل نشوف لي بروغرام اللي من بعد و انسي دو سويت. سي تو كوم سا. سي تري بيان. عابر، نعم. واش ديري في حياتك ابار القرايه؟ ندير تياتر دوبي 2008 في قليعه، موفمون تياترال قليعه ام تي كا. كيفاش كان الاكتشاف تاعك في عام الباك؟ الوغ عام الباك كيفاش اكتشفوني، كنت باغمي لي 5 اللي خيروهم من قليعه. وي فوالا باسكو جاو داروا لنا الكاستينغ في التياتر، في عجبت المخرج وكامل، قبلوني مدوا لي لو رول تاع نور. او ديبي ما كنتش فاهمه بيان لو رول، سيناريست فهمته لي مليح وكامل، بي دخلت في لو رول تاعي الحمد لله. او بور سميت الانستغرام تاعي عابر بوجلال نور، تلمون عجبني لو رول تاع نور واسم نور. واش كان لو رول تاعك؟ واش كان Alors, الشخصيه تاعك كيفاش كانت؟ الشخصيه تاعي نور، وحده رزينه تقرا تفهم، سا مامون جوج الوغ تهضر بالدستور وكامل، وعندها صاحبتها امينه اللي ضد بيراتي في لي بروف ودير في المشاكل وكامل. نعاودوا نقولوا ليها فوالا، ونضل ننصح فيها هكذاك وما تفهمش، تقول لي اشاك فوا جو تسكتني تاع بلوك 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 وراك تعرف. وليزا امينه ياك؟ امينه. بون انا سيتي با دو تو بريفو اون تورني جونغ قبل الاكتشاف تاعك في عام الباك كيفاش كان الاكتشاف تاعي. انت خدمتي ديجا من قبل؟ خدمت ديجا من قبل، وي. تورنيت العام اللي فات في سيت كوم اللي اسمها مسعوده ميسي. تورنيت بور جو بونس 2 ايبيزود، تورنيت في الدور تاع هنا. بعد هذا العام جوغ جو فولي تورني، من بعد مي بارون قالوا لي نو عندك الباك اي تو، تسمى مالغري سا رحت جوست درت الكاستينغ. درت الكاستينغ ودرت الكاستينغ كيما كاع البنات، درنا بور لو رول دو ياسمين. تسمى هذاك تروك لازم نلعبوها زواخه اي تو. جوست كاستينغ، بعد عطاولي لو رول تاع امينه. امينه سي اون في اللي تبيراطي تكراكي كاع. انت تحبي تبيراطي؟ وي نو بصح في لا فري في ما بيراطي، جوست عندي بوكو دو كونت. صافي تشوفوا جات بنت وحده تبيراطي. نو شغل هكا، وحده مطياره تحب بيراطي، تحب تكراكي الناس اي تو، شغل هكا. وانا عجبني بزاف الغول باسكو سيتي اون فيت. وشفناك دخلتي فيه بيان. الحمد لله، وي. و كيفاش كانوا لي كومونتير تاع الناس؟ ليكم اون فيت كنت في الليسي، كنت في ديبي داني كنروح الليسي، شغل داير كيتمان نهبط راسي نمشي، واحد ما يعقلني، شغل ترونسبارونت. دوكا رجعت كي نمشي شغل ما نقدرش ندير كيتمان باسكو كاع ليزا وي ليزا شفناك في عام الباك اي تو. ونحييهم هاد يقولوا لك امينه؟ عرفوك بامينه؟ نو يقولوا لي واش عام الباك. ما يقولوليش امينه. وعجبتيهم؟ كاين سورتو لي بروف، وي سورتو لي بروف قالوا بزاف اللي قالوا لي ليزا شفناك انا نتابعوا فيك، ميم اللي ما كنتش كاع متوقعتهم يشوفوني، رجعوا يقولوا لي وي ليزا شفناك اي تو تيتي بيان. يعني يعجب لا فامي كامل. وي سورتو لا فامي، نحييهم بالمناسبه. نحييهم كاع ان شاء الله. عابر، واش تحكي لنا على كيفاش كان الشعور تاعك كي تلاقيتي مع فنانين كبار؟ الوغ ماشي خدمه تاعي الاولى هذايا عام الباك،
خدمت من قبل سعد القاط قهوه ميمون الخاوه مي عام الباك اون اكسبيريونس ماشي كامل كيما لي زوطخ اللي خدمت فيهم وكامل. كاين واش كاين؟ سيد احمد اقومي ومدني نعمون اسطوره اللي كان حلمي نتلاقى بهم وندي من عندهم نصيحه. سيد احمد اقومي قال لي البروبليم تاعي سي كو كي نهضر نزرب. قال لي واحد ما يجري موراك قالها لي هكا قال لي واحد ما راه يجري موراك لو رول تاعك اعطي له حقه واعطي له قيمته باش انت تفهميه والناس يقدروا يفهموك. وليزا انت في الدور تاعك واش لقيتي حاجه اللي عجباتك ومازالها مأثره فيك؟ دونك فو سافوار كو الرول تاعي ما لازمش تبعوه باسكو سي اون فيلي بيراتي وتكراكيت ما لازمش كاع بروندر امينه كوم اكزومبل ما هادي نو كيما نو انت بصح قعدتي في وي لا بروف كو مور ما كملت تعمل الباك رحت حليت مع مور دي فو بروفيل هكا بوغ اسبيوني دي جون تما سيريو دخلت في الدور تاعي و سيتي فريمون سيتي جينيال باسكو كيما قالت لك سيتي ان بو ان ريف نتورني مع هاد لي ستار كدا ميم كو لا بروميير فوا اللي تلاقيت به مع سيد احمد اقومي قاعده نقول هاد لهم شي فاتو بصح وين تما قاعده نقول يا خا ندير 10 راح نتوري معاه سما سيتي فريمون ان ريف والحمد لله ميم كمال عبدات ميم صابرينا قريشي نحيو كامل الفنانين الكبار نحيوهم. عابر الدور تاعك اسك تمتم فهمتي الدور ديالي شوف ماشي بعيد عليا بزاف. انا ما في حياتي اليوميه جو سوي سيريوز ميم في دارنا مع خاوتي وكامل جو سوي سيريوز برا مع الناس ولو رول تاعي ماشي بعيد مي حتى لا سيناريست فهمتني باللي يا ودي تي بارون يخدموا جوغ في الدغوا تا مامون جوج تهضري بالقانون تهضري بالدستور مالك عاطينك كونفيونس لازم تكوني قد المسؤوليه هذيك فوالا عطاوها لك لي بارون تاعك التما اللي دخلت في الدور وفهمته وين حبيت هذاك الدور بزاف كان بزاف هايل حتى وين قالوا لي ما بعدتيش بزاف على روحك انت في روحك هكذاك سيريوز ولعبتي سيريوز الوغ قدرت كيفاش نميتريزي لو رول ديالي فوالا. احكي لنا شويه على لا فورماسيون لاتولي اللي داروها. وي لاتولي اللي درناها مع سيف الدين سيتي سوبر. شوف في هذيك لاتولي الحاجه الاولى اللي عجبتني فيها سي كو ولينا دي زامي تقربنا لبعضنا ولينا نتفاهموا مع بعضنا قبل ما نلحقوا التورناج باسكو اون فوا لحقنا التورناج كنت نعرف ليزا كنت نعرف طه نعرف رشيد نقصروا نضحكوا نلعبوا الوغ كنا خاوه جوغ جمعونا من قبل جوغ سي سوبر. انا واش خدمت من قبل ما حضرت وين جمعوا لي زاكتور كيف وكان وليتو شغل الصح تقراو كيف ولينا الصح نقراو كيف نريبيتيو كيف نضحكوا نلعبوا نغلطوا يصحوا لنا والحمد لله يا ربي. انت جاك ساهل باسكو ثاني درتي مارستي فوالا وجوسكا بريزون مازالني ندير المسرح. وي بون كوراج. الله يسلمك ميرسي بوكو. ليزا وانت كيفاش مع لاتولي؟ بون فاتك وي فاتني بزاف باسكو في الديبي شغل كي كانوا يمدوا لي سيناريو يقولوا لي فوالا ها الغول تاعك كم لي ريبليك تاعك كنت دائما شغل نزرب في الهضره نزرب نروح بزربه الوغ ils m'ont bien fait comprendre que ما لازمش نزرب كو لازم بالعقل نروح بالعقل وجوز بزاف الوقت وانا نعاود نريبيتي باش نروح بالعقل. كانوا مام سيف الدين يدينا لي زيكزارسيس شغل يدينا دي ستيلو هكا باش نتعلموا شغل كومون بيان جيري هذاك لو تيكست اي تو و سيتي فريمون بيان شغل حفصه فاتتنا بزاف كاع. كانوا كاينين بيان سور يجوهم لي فوغير اللي ما يقدروش تو مي الحمد لله كي لحقنا تورناج شغل كنا كاع واجدين كنتوا واجدين باش وي باش نعطيكيو ديريكت تورناج و سي بون. واحكي لي شويه على التعب كنتوا تنوضوا بكري سورتو التعب. كنا بون انا ما كنتش نسكن بزاف بعيده كيما الاخرين اللي يسكنوا بعاد كيما في شينوا في قليعه و تما انا كنت ما كنتش نسكن بعيده تما كنت نوض 6 دو ماتان نلحقوا تما 7 7 نماكيو نلبسوا وندوزو ديريكت نتورنيو شغل نريبيتيو شويه تكست مع سيف الدين ونجوزو ديريكت للتورناج نتورنيو. كنا في لي كلاس نتورنيو ما نحسوش اون فيت لا جورني كيفاش تجوز حتى تلحق الليل كانوا عندنا دي بوز نروحو ناكلو اي تو مي شغل نتورنيو من الصباح لليل فريمون هكا من الصباح لليل بعد في الليل نعاودو ندخلو للدار نعاودو غدا نداك سيباري سيتي بوندون 15 جور
كلاسا تولنا الاولين وحدهم بعد حنا تولنا وحدهم بعد بدينا نتوليو تاع لي كور شغل تولنا كيف يافي بلوس دامبيونس باسكو شغل عاودوا جمعونا كاع وكنتوا فيه بزاف. كنا فيه بزاف وسيتي فريمون بيان. وشنو التعب تاعكم ما راحش باطل؟ ما راحش باطل والحمد لله الحمد لله والناس عجبتهم. عابر احكي لي شويه على الكواليس. الكواليس كيفاش جازوا مع ليكيب تكنيك تشوف لي كاميرا هذوك جاتك انت خدمتي ديجا فوالا مي شوف والله غير ليكيب تكنيك بسم الله ما شاء الله. شوف من كبيرهم من صغيرهم عاونوكم بزاف. الشخص اللي حبيته من جنود الخفاء سي بيان عمي حميد اكتوف. راجل شنو نقول لك ربي يخليه ربي يطول في عمره ان شاء الله. نحيوه فوالا نحيوه بالمناسبه وكامل جنود الخفاء كما عاونوك شويه في ولا غير كانوا هايلين. ما كانش كاينه لا بريسيون بزاف ملي تكون كاينه لا بريسيون نقصروا نضحكوا لي بلاغ وكامل تجوز والله بصح ولا غير كانوا يامات هايلين. حاجه صرات لك تما ضحك حاجه صارت لي تضحك كي عضني القط. عندك خط عضني قط دغني جو في كوبي غولي جينيرال عضني قط وداني روميو وناسي. القط كان هارب من الكانيش تاع 10 وطاح عندي جون باش نبعد له من طريق قاعد يعض فيا ويخبش فيا وبديت نبكي ورجيت نفخت في الزرقاء. وليزا انا صارت لي بون سي ان جورني ما نساهاش كاع. كيما في ليبيزود تاع اليوم كنت دايره دي شوشو اورانج. كنت دائما ندير كيكينات في التورناج باسكو الرول تاعي شغل اكوس كيكينات اي تو. تما واحد النهار شغل كنا ماشي نتورنيو باغ ايبيزود كل يوم ايبيزود باغ سيكونس. تما غدوه بدا كانت عندي شغل ابوبري كونتينيتي. رحت بهذوك لي شوشو للدار ولا لا ماكيوز اللي نحييها خيره اسيستون ماكيوز اللي نحييها خيره ما كانوا عندها غير هذوك لي دو شوشو وانا رحت بهم للدار ونسيتهم. يا خا غدوه من داك دارت لي حاله واش مو سوي سونتي مال وراحوا مساكن حتى تاع الصباح يحوسوا على هذوك لي شوشو يحفوا الحوانت وما لقاوش قعدوا غير يحوسوا حتى 8 تاع الصباح باش لقاوهم ومزيان لقاوهم سينو كان خيره تقتلني. مشاهدينا الكرام لحقنا لنهايه الحصه. كلمه اخيره ليزا. نحيي كاع ليكيب عام الباك ونحيي كاع اللي راهم يشوفوا في عام الباك كاع البوبليك كاع الناس اللي يحبوا عام الباك ومام اللي ما يحبوش عام الباك نقول لهم كونتينيو دو ريغاردي باسكو ماشي شغل كلكو زيبيزود تقدروا تجوجيو فريمون لي زيبيزود اللي جايين بزاف شابين ومام اللي فاتوا شغل فو دير بزاف شابين وفوالا تحيه كبيره لكم عابر كلمه اخيره. Alors, merci beaucoup pour الاستضافة une deuxième fois. الحمد لله يا ربي اللي كنت parmi العائلة تاع عام الباك. ونقول للناس اللي يعطيكم الصحة اللي راكم تشوفوا فينا وتتبعوا فينا واللي راهم ينتقدوا فينا نقول لكم تاني يعطيكم الصحة باسكو بور موا ان برودوي اللي ينتقدوه الناس حب يقول راهم يشوفوه حب يقول راهو خرب لهم هكا في راسهم ديرونجاهم حوسوا عليه حوسوا يفهموا عليه داروا دي زيفور باش يكريتيكيوه. كاينه حاجه نقولها كو لي زابارونس سون ترومبوز هكذا ما نحكموا على حتى اكتور من عامل باك ولا من اي بروجي واحد اخر حتى تشوفوا العمل ديالو لا فاصون يخدم بهم باسكو اي واحد خدم في عامل باك ساشي بيان كو جاز على ان كاستينغ جاز عليه مخرج سيناريست منتج بزاف ناس تاع هذا الدومين هكذا. انا جو بونس با كو المخرج حيحط عباد خاطيهم التمثيل مع السيد احمد اقومي والممثلين الكبار كامل عبدات وكامل. ونقول لكم حاجه كاينه الناس عندهم انتقاد ماشي بناء يعني ينتقدوك باش يكسروك. نقول لكم اذا كنتوا تحبوا نتوما هذاك الشيء وما قدرتوش تكونوا بارمي هذاك لو دومين ما تقدرش تكون في هذاك لو دومين ما تسيوش في تكريتيكيو الناس وتكسروهم سي با بيان. نقول لكم حاجه شوفوا ان اجتمع الانس والجن على ان يضروكم بشيء لن يضروكم الا بشيء قد كتبه الله لكم. يعني ربي سبحانه راه كاتب لنا كل خطوه نخطيوها في حياتنا هذه. الو خلونا من البغض والكره وهذوم الصوالح ويعطيكم الصحه. يعطيك الصحه. الله يسلمك ميرسي بوكو. انا راكي امينه امامه لا في الدور تاعك واش كان ساره راكي ساره دخلتي لنا في الدور. يعني طبيعتي هكا. الله يسلمك يعطيكم الصحه كي جيتوا اليوم. يعطيك الصحه. ميرسي. مشاهدينا الكرام نتلاقاو في عدد جديد من حصه كواليس عام الباك. تشاو. ميرسي بوكو يعطيك الصحه. ميرسي بوكو يعطيك الصحه ليزا.